Food truck سيرة بساية متخصص بالبرجر، وجاي اليوم اجرب سندوتشات حسب الطلب. هذول الاثنين اللي انا جاي عشانهم. حبيته صراحة، هو ما شاء الله ما يخليك توقف، في لذة spicy خطيرة، قوي صراحة. اذا انت تحب ال crispy chicken و spicy خذ هذا، خطير فنان، طعم الدجاج مميز. وهذا النوع الثاني بال honey. الدجاجة هنا طرية أكثر من البرجر اللي قبله، وإذا أنت تحب ال sweets هذا راح يناسب ذوقك. وهذا النوع الجديد من بكرة بينزل في المنيو، خلنا نجربه، تو نازل. الله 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 على الطعم، خطير روعة. شوف ترى spicy و cheese لذيذة والطعم خطير. هذا يا جماعة تعالوا جربوه، اقسم بالله انه فنان، بس ترى شوية spicy. هذا سر تميز الطعم، وال beef جدا لذيذة. هذا الطعم اللي يعجبني، هذا نكهة غير وطعم غير، خطير صراحة. هذا ابداع مميز ويستاهل العلامة الكاملة. وهذا بطاطس تطلبه مقبلات. بطاطس روعة صراحة، شوية spicy بس ذايبة وطرية. اللحمة اللي حاطينها مع البطاطس خطيرة، قوي هال food truck، أنا دائما يعجبني. صحتين وعافية عليكم.